صحيح، جيد، ما شاء الله. وأنا ذهبت إلى المدرسة. الماضي، كيف أقول؟ أنا ذهبت إلى المدرسة. أنا ذهبت. أنا ذهبت فقط. أنا ذهبت. نعم. وليلى. شو لا؟ وليلى. لا، ليلى معناه الإتيان. شو لا. وشو لا. الإتيان. أنا ذهبت. أنا ذهبت. نعم. لا وليلى معناه أنا أتيت. جيد. وليلى. هذه الكلمة لا يدل على الماضي. صحيح؟ على الماضي. نعم. نعم، يدل على الماضي. لو نقول شو فقط واتشو معناه أنا أذهب. معناه أنا ذهبت. معناه أنا أذهب. جيد. نعم. لو نضيف أنا مش تريد خارج. البارح لو نضيف بعد شو يعني لا. درت فيها. فما كيف نترجم الآن؟ درت فيها مفتاح الوتر ولوث فيه بعدين يجنن. تركي درت فيه مفتاح الوتر بعدين يجنن اليوم. مفتاح الوتر. ما سمع. لا تلقى فيته لميت فيته درت فيها. واتشولا معناه أنا ذهبت. ولو أنا ذهبت. نعم، ولو أقول زاي شو نا وزاي شو نا. سوف أذهب. نعم. لا وزاي شو نا ليس سوف. وزاي شو نا يعني أنا ذاهب. أنا أذهب إلى المدرسة يعني حاليا في نفس الوقت. زاي هذه الكلمة زاي الآن. زاي نا. زاي ونا. نعم. يدلني على الاستمرار. على الاستمرار. وزاي. نعم. مفهوم؟ وشي. جيد. نعم مفهوم. وزاي. شيان شو وشيان شو. هذه الكلمة شيان. نعم. سوف تدل على المستقبل. نعم، بمعنى سوف. وشيان شو سوف أذهب. جيد، يعني قبل المصدر. نعم. تضيف الكلمة شيان. نعم قبل. هذا للمستقبل. أخ محمد عبد الصادق، هل تفهم؟ نعم. فهمت. نعم الحمد لله. طيب. إمامين هل تسمع؟ نعم أسمعك. نعم أسمعك. وشا يمكن أن تعيد إلي؟ نعم. وشيعان. هل يمكن الإعادة أستاذ؟ نعم ممكن. إذا تكلمنا. هل يمكن الإعادة؟ نعم بلى ممكن. أنا ذهبت فله هذه القاعدة. وشيلة.
هذا وشي وتشيله وتشولة وشيله نعم. وتشيله هذه وشيله نعم شولة يعني هذه الكلمة لا، هذا لا لا يدل على الماضي. فعل ماضي. نعم، فلو نقرأ فقط هذا واتشو وتشي ذهب نعم معناه ذهب أنا لا ليس ذهب، أنا أذهب، أنا أذهب يعني وتشي المضارع التام يعني المضارع وتشي هذه الكلمة يعني هذا فاعل و صحيح، وعندما يأتي بعد الفاعل وتشي المصدر فقط مصدر فمعناه المضارع التام. جيد، فعندما نضيف بعد المصدر الكلمة لا الماضي يصبح صحيح، فعل ماضي. واتشو لا وشيله نعم. أنا ذهبت هذه الجملة ستتغير إلى الماضي واتشو لا الماضي. أنا ذهبت. وتشي المضارع وتشيل الماضي. نعم، عندما نضيف الكلمة لا في النهاية الماضي. ستتغير إلى الماضي. جيد، فكذلك هذه الكلمة مثلا شو معناه الذهاب صحيح، لو نضيف قبل ذهاب قبل تشو وشيان شيان صحيح، وشيان شو تذهب وشيان شو معناه سوف، أذهب. أنا سوف أذهب. وشيان شو نعم جيد، ولو نعم هذه الكلمة شو شون معناه أذهب شو، فلو نضيف قبل شو هذه الكلمة زاي صحيح، وبعد المصدر يعني بعد شو هذه الكلمة نا صحيح، زاي ونا معناه المضارع المستمر، وزايد شونا أنا أذهب يعني أنا في نفس الوقت أنا ذاهب وزايد شونا. جيد، نعم مفهوم؟ مفهوم صحيح. و بيكن معناه بيه انظر شو لله نعم لله نحن نكتب هذه لا المصدر تذهب شو لا تذهب. جيد، بيه لا بيه تذهب هذه الكلمة نعم. بيه انظروا بيه نعم لله وبو بيه للنهي. جيد، بيه هو نعم. للنفي، هو للنفي. جيد، نعم بيتشو نعم بيتشو جيد. سي بيه هذا بيتشو معناه لا لا تذهب، تذهب لا تذهب. لو نقول بوتشو ها بوتشو بوتشو معناه هو لا يذهب، هو لا يذهب. تابوتشو نعم تابوتشو هو لا يذهب. لكن لو نقول هذه بيتشو معناه لا تذهب، لا تذهب ني بيتشو أنت لا تذهب يعني للنهي، هذا نهي. وذاك هذه هذه الجملة تا بوتشو يعني هو لا يذهب، فهنا بو هذه بو للنفي، لنفي الكلام. للنفي نعم مفهوم؟ نعم جيد. تابوتشو نعم، ف نعم انظر كل شيء
شو غير كرسي مال تسجيل شو با هذه الكلمة المفروض أن يبقى شو با ما معنى شو شوفا جاوب اذهب اذهب شوبا نعم شو با بمعنى اذهب صحيح اذهب شو با هذه الكلمة غير الفعل يعني هناك فعل شو الذهاب فعندما يأتي هذه الكلمة بعد المصدر فهذه الكلمة تغيره إلى الأمر شو أي اذهب صحيح شو كان شو جاو خبا نعم مفهوم؟ جيد كاملة الجملة. وشو المهم صحيح نعم فمن فهم نعم من يشرح لي كيف نجعل الماضي والمضارع والنهي والنفي ما الفرق بين كون وبي من يشرح كيف نعم تفضل. أنا يمكن لي نعم تفضل بلال أيوة. مثل فعل السوء فعل السوء عندما تقول وتو بدون الله تكون يعني جملة مضارع نعم مضارع عادي نعم مضارع بسيط وإذا أضفت في آخر الجملة وتو تصبح الفعل ماضيا يعني علامة هذا هو. وإذا أردت أن تكون ماضيا نافيا تقول وفوتو تكون يعني تأتي على نعم وفوتو للنفي نعم للنفي. وعند السؤال تقول وتوما للاستفهام. وإذا أردت أن تجعل هذا الجملة لا أدري ماذا أقول للمضارع مستمر. نعم. للمضارع المستمر يعني حاليا نحن كان أقول أن نحن نذهب حاليا نحن نذهب. نعم. تقول وزاي شو ليس وزاي وزاي سونا وزاي سونا. نعم جيد. يكون مضارعا مستمرا. جيد. محمد الصادق أن تكون الجملة مضارعا. تفضل واشرح لنا ماذا فهمت أنت. وشو أنا ذاهب وشو أنا ذاهب
وشولا أنا أذهب لا وشولا لا وشولا أنا ذهبت إيه أنا ذهبت إيه. نعم أنا ذهبت نعم أنا ذهبت هذه الجملة هذا ذهبت واتشو يعني فقط الفاعل والفعل. ذهاب نعم فقط فاعل والفعل يعني مضارع تام. أيوة مفهوم؟ أنا ذهبت لا المضارع يعني حال أنا أذهب جيد. وعندما نضيف عندما نضيفه بعد واتشولا نعم هذا واتشولا هذه أيوة نعم فكيف واتشولا مضارع المستمر يعني لا فأسحب لا واتشولا هذه الكلمة لا للماضي. نعم هذه الكلمة لا هذا للماضي. اكتب عندك واحفظ جيدا. جيد هذه الكلمة لا للماضي واتشولا أنا ذهبت صحيح. هذا المثال للاستمرار يعني مضارع مستمر وزاي واتشو زاي لا واتشو زاي نعم هذا للاستمرار هذه وزاي نعم جيد نعم وهذا المثال واتشو زانا دا واتشو زاي وزاي شو نعم وزاي شو لا ده الماضي لا ليس الماضي المضارع المستمر نعم المضارع المستمر. وهذا المثال هذا هذا المثال تشوفا فهنا هذه الكلمة هذا تستخدم للأمر يعني عندما تأتي بعد المصدر فتغيره إلى الأمر. مثلا انظر هذه المصدر شو الذهاب عندما تأتي بعد شو أو أي مصدر يكون فيغيره إلى الأمر شو كان شو كذا وكذا. جيد أنا اذهب نعم ولو بي لا تذهب هذا بي عندما تأتي الكلمة بي قبل المصدر أيما كان أيما يكون صحيح. عندما تأتي هذه الكلمة بي قبل المصدر فتغيره إلى النهي بي كان بي شوي جاو لا تذهب لا تنام لا تنظر كذا وكذا. جيد مفهوم نعم. فمن عنده كتاب هذا الذي أرسلته لكم في المجموعة أمس هذا الكتاب من عنده؟ ليس مطبع أنا أرسلته في المجموعة افتحوا من هنا كل أحد يفتح فنبدأ الدرس الأول من الكتاب. كل أحد يفتح موجود في الحاسوب الذي معي. جيد لم يكن معنا الآن لكن نطبعه إن شاء الله. نعم الآن في المجموعة موجود أنا أرسلته افتحوا من الجوال.
افتح المشروع. حيفتح كده. وليقرأ من يريد. أراد الله خيرا يفقهه في الدين. نبدأ في أي صفحة؟ lesson number 1. نعم. نبدأ في أي صفحة؟ الصفحة الأول. الصفحة ليس عندي ورقة. نعم. الورقة الأول يعني lesson number 1 هذا. افتح. نعم. افتح اقرأ. ما مين يقرأ؟ ليس لا أستطيع. هذا الأول. يلا نقرأ هذا. ألو؟ نعم. اقرأ. أنا نعم. أنتظر قليلا وراي. نبدأ في صفحة 1. نعم صح. ألو؟ نعم. ني هاو. ني هاو. و زي نيشيش ذا. نعم تفضل اقرأ. ني هاو. نعم. تفضل تفضل بالقراءة. لا شيء هاو. أخ محمد عبد الصالح. جاي كان. زاي تشيان. جاي كان. نعم زاي تشيان. زاي تشيان. أراك ثانيا معناه زاي again تشيان لقاء. أخ عاطف هل أنت تسمع صوتي؟ أخ عاطف كيف حالك؟ أين أنت؟ هل عندكم مصور؟ نعم. تفضل بالقراءة. الدرس الثاني. الدرس الأول ني هاو. هذا ني هاو وتحته هناك موجود الأعداد 1 2 3 5 6 يعني بالصينية يعني من فهم فليبدأ بالقراءة. نعم تفضل بالقراءة. لاو شي هاو. جاي كان. زاي تشيان. زاي تشيان. هذا هو. هذه الأعداد 1 2 3 5. أخ عاطف اقرأ أنت هذه الأعداد. يقرأوا أصحابي معه. أخ عاطف. نعم. نعم تفضل بالقراءة. ألو. نعم. نعم أستاذ. نعم تفضل. ممكن نقرأ؟ نعم الدرس الثاني.
你好，你好，再见，一、二、三、四、八、九、十。你好，老师，再见。نعم نعم نعم صحيح. تسمعني؟ نعم أنا أسمع. 你好，你好，老师好，你好，再见。你好，老师好，再 نعم. 见。老师你老师老师 نعم. 老师好，再见。你好，再见。你好，二、一、二、三、四、我 نعم جيد. 你好， يمكن أقرأ الألقاب. نعم واصل. نعم تفضل. نعم الآن اقرأ الدرس الثاني. عفوا كنت مشغول، كنت أرد فقط على الطالب الذي كان يسأل المحاضرة بدأ الدرس الثاني الدرس رقم الثاني خامس. رقم نعم رقم الصفحة خامس. هذا رقم 5. نعم هذا. أنا أرى أنا بالواتساب. تفضل واقرأ. رقم 5. نعم. بداية ني هاو. ني هاو 我叫是我名 نعم تفضل. 认识你，你很高兴，你很高兴。我叫于友， لا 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 认识他吗？ اقرأ من البداية. اقرأ من 你 البداية. 好，你好，我叫勋。 أحسنت. 我叫星星. 我叫星星. 我叫星星。 نعم. 你叫什么？ أحسنت. 我叫于友。 يوي 星 يوي 我叫于友。 يوي 恭喜你，于友。恭喜你，你很高兴，你很高兴。你很喜你他吗？ ني رنشي تمام. لا اسمعوا هذه ني رنش你他吗？ نعم. 不认识. 不认识. نعم. أنا أرسلت الرابط الآن في المجموعة فاستمعوا هذا الدرس الثاني. أنا أرسل فقط لحظة. نعم. أين؟ نيرش تمام.